رمضان كريم واهلا وسهلا فيكم مشاهدينا دائما بحلقة جديدة من ولا اطيب. طل القمر والشيف ريشار معجوق برمضان، ورح يكون عندنا تحضير للافطار، رح يكون في عندنا عزوره جديدة كل يوم، واليوم كمان اطباق عديدة من كل البلدان العربية، سلطات وشوربه من كل الانواع. وهيك مشاهدينا رح يكون عندنا شهر مبارك، شهر رمضان مبارك غير شكل، رمضان كريم اكيد. ولا اطيب يوميا طيلة شهر رمضان المبارك 2 الظهر على الجديد.